اجيو غادي نوجدوا عصير اقتصادي بمكونات بسيطة وكيجي المذاق ديالو اكثر من رائع. فغادي نحتاجو البرتقال. انا هنايا راه واخا وريتكم ثلاثة، من بعد راني درت غير جوج حبات، يعني غير جوج حبات ديال البرتقال اللي نقيتهم وقطعتهم هكا دوائر وحيدت منهم العظيمات. الا كانوا شي عظيمات هكا حيدوهم حيت كيعطيو المروره. درتهم في الكاس ديال الخلاط الكهربائي مع كمية من الماء وطحنته مزيان. من بعد غادي ناخذ هكا هاد الخليط وصفيته، غادي نخليه جانبا. وهنا غادي ناخذ خياره وحبه ديال الموز وسبعة الحبات ديال التمر. بالنسبة للتمر هو اللي غادي يحلي العصير، ما بغيتوش ديروه كتقدروا كتحليوه بالسكر اللي بغيتو. المهم درت انا 7 الحبات ديال التمر، خياره وحده وبنانه وحده، وغادي نزيدو هذاك العصير ديال البرتقال اللي كنا صفينا صافي، وكنطحنوا كلشي. هنا تيكون عندنا العصير ديالنا واجد، كيجي هكا راه كيجي خاثر، يعني القوام ديالو ثقيل، كيجي حتى المذاق ديالو لذيذ بزاف. جربوه غادي يعجبكم.